السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ هيا الفيديو الزاوج تاع الجمعه، راه 12، انا طالع للدار. ادم ما بغاش يولي معايا للدار، قعد عند ما غادي يلعب مع والد خويا. ها والد يقول له والد طاح ويدير يلعب معاه، ما يخليهش ما والو، وين يروح يتبعه مع انساني كاع. انا كي يكون والد اللي ما بغاش يطلع، انا غادي نهود شوية هكا نعاود نولي العشية ان شاء الله. récupérer تهضروا معايا؟ قال لي لا. إيه، قلت له الكاميرا يا حوجه، سمحوا لنا، نعتذر عن الصورة. بكري كنت في الباطمه، هاي فوق تشوف فوق حمراء تما كنت نسكن بكري، كنت وقيلا من 96، من 96 ل 2002، شكون هي 2002 يا 2004، عاود راحوا شوية بين البروز. وقبلها في القمه زدت فيها مراسل كما نقولوا، من اللي زدت 96 فيها مراسل، ورا ساكنة عمي دروك. شوف راني غير لكم في ال plan بالكاميرا. كاميرا لي عوجه ولا مانيش عارف، rétroviseur عوج. j'espère راكم تشوفوها. هذا اللي عنده كاع l'IRM scanner، عنده كاع. هذا عبدي. غادي يحلو في magasin تاع خاش تاع بزوز تاع vêtements، magasin de vêtements pour enfants. عسى ماني نشوف الفوقه، شوف les tenues وكاع. الخطرة قعدت نقرا في les commentaires، لقيت واحد ال commentaire باينة une vieille dame، parce que قالت لي هي في les années 60، les années 60 كانت عندها 16، قالت لي تاع الاستعمار. قالت لي انا نتبع les vidéos، قالت لي حموك دير لي واحد البلاصة هذيك شنو ندير لكم، ندير لها فيديو في centre-ville، مشيت سينما، سينما كيما حنا نقولو سينما ريجو، مشيت des arcades. قالت لي هذيك c'est mon quartier. بالك لكم شفتوا ال commentaire ولا تاعها، هي قلت لها pas problème. رحنا كذا dans les jours à venir ان شاء الله يكون عندنا الوقت. اسمح لي عينا والله لا عينا، الحمد لله يا ربي. كاين اللي يشوفك هكا غير في les vidéos كاع نقولو هذا راه قاعد ويدير كي دير هكا تراجي وتهضر وكاع، يقول هكا هذا ما كانت لها الفيد، راه داير تليفون ويدور هكا. كاين ان كان يكومونتي لي معليش، انا عندي méthode بالك باش décompresser روحك، تبدل تضحك تهضر. كيما نقول لكم على بعد يدير في spectacle يهضر، نحس هكا الناس ما يتفرجوا نهضر على بالي ما يتفرجوش 1000، على بالي كاين 3 4 ولا نقولوا 10 ولا 20 غادي يتفرجوا، هادو صحابي وهادو يتفرجوا يقولوا لي كاين بعد هادي يكون هكا نهضر، يقولوا لي هضره هكا تهضر شكون قالها، نتفكر بلي انا قلتها في les vidéos. ايوا كانت لك الفيد كاين اللي ما عندك ما دير دير حاجة اللي بيخرجوا من لا تاع سوق الحبري. يا خويا داري الجماعة الوقت تيك خاوية اليوم فيها شوية l'encombrement. الفيديو راه يمشي وراني ساكت. الله يجيب الخير.